شبه مع لا فامي ادريس يمين. ولاش غنقيدو في الحاله المدنيه؟ والله اختار اسماعيل وعوضنا باسماعيل. صوت بسمك. صافي يوحشكم. خليه فين هو، سي سون ديستان. فاصون مزيانه لينا كاملين. عندك شي واحد فيكم يصغبوا راسو ويبان له شي بلان؟ هادو والديك هادو يقدروا يخرجوا عليك. بيزنس وهضر هادوك ايش؟ اين حرف هذا؟ اي والاخر؟ اش؟ باين لك شي حرف هنا ام. لا شتي هاد الخروق هادو؟ غتمشي غدا تمشي ديك امك حليمه غتعطيها هادو يفوت تشدهم. الا حسيتي بشي حاجه وعرفت هما راه امك الفريق. ليام تمشي وتجي وانتي غايبة، أمي الحبيبة حياتي معذبة، مقطوعة من شجرة محنة غايبة، دنيا خداعة الجراح جايبة. ليام تمشي وتجي وانتي غايبة، أمي الحنينة حياتي معذبة، مقطوعة من شجرة الرحمة غايبة، دنيا خداعة الجراح جايبة، الجراح جايبة، الجراح جايبة، الجراح جايبة، الجراح جايبة. خداع الجراح جايبة، الجراح جايبة، الجراح جايبة، الجراح جايبة. عافاك امي ما عنديش فين نمشي للزنقه، انت اللي عندي امي. الله يرحم باك الا عندك شي حجه جبدها، ما عندكش خوي عليا هاد الدار. كتسمع ولا لا؟ امي انا فين نمشي دابا؟ صافي دابا انا تفكرت عندي واحد الحجه نمشي نجيبها ليك. يلا نوض جيبها خلاص. وسربي راسك انت عليك خيتي. فين هي القهوه؟ حطي. شد حالة بحال كمالة تقنطي تقعدي. جايبها لي تقولي بايته بارده. شوفي هاد الحوايج كنت لاباسهم فاش كنت صغير. والله الا هما هادو من الخروق ديالك. الله فين ريحتك. الله على وليدي. اجي عنقني حبيبي اجي. الله الله الله. وبركه بركه خنقتيني. وبركه ما نتعلقت زعما راه راجل قصح شويه. وراني القهوه انت خلاص. هذه اللي ترزق انا بيديا ملي كنت حامله بيك. هذا حرف اش، الحرف الاول من سميت باك حميده. والحرف اي. اي اي انزكان. حيت باك خلق في انزكان وكانوا مسمينو حميده انزكان. فهمتي؟ السي حميده با تا وفاق وخرج. باقي ناعس. نوصيك وليدي واحد الوصيه، ما عمرك ما تجلس في هاد الفوطي ديال باك، راه ما كيجلس فيه حتى واحد. وقضيه اخرى، راه ملي كينعس ما كيبغيش اللي برزطو. راه ملي تضرب في رجلو ولا معصب بزاف كيشرب دواء كيبغي يرتاح. وإلا مشى حتى فاق راه كيفيق خاسر، يقدر يقرب علينا الدار كلها. الله يرضي عليك انا وصيتك صافي. فاش مشيتي جبتي سي محمد من المطار وقلتي لهم والله ما يخرج من الدار حتى نغسلو ونطرحب عليه، واش عقلتي ولا ما عقلتيش؟ عقلتي لهذاك النهار عقلتي شحال بكيتي وقلتي لي لما خلاني سي محمد وغادي نتوحشوا. دابا غادي يكون كيفكر فيك ياك عايشه، قد ما انت كتفكري فيه قد ما هو كيفكر فيك. ها هو القبر ديالو. عقلتي عليه عايشه ولا ما عقلتيش؟ عقلتي فاش صاوبناه؟ اجي شوف فياش. عقلتي على هاد البلاصه ولا ما عقلتيش؟ فاش
كتبنا السميه. اجي تقيس. جلسي شويه ترحمي عليها عايشه. انا نمشي نجيب فقيه ونجي. انا جيده. السلام عليكم السي محمد. الله يرحمك اخويا ويوسع عليك ضيق القبور. مسامحة اخويا، مسامحة ما جيتش طليت عليك، ولكن ماشي بيدي. عندك حسابك وليدي، حنا كنا هكا باك. اللي يلاه عرفتو راه كان بطل ديال المغرب في الملاكمه وبطل افريقيا. شحال ديال الجوائز وشحال ديال الميدايات، جا العالم كله، ما خلى حتى شي بلاد في العالم اللي ما تسالاش فيها. كنا عايشين مخيرين، عايشين في الرفاهيه. هاد الدار ما كانش كتخوى من الضياف. يوميا كانوا الناس هنا معمرين علينا الضحك واللعب والماكله. دابا كلشي خوا بينا. مشات الرجيله ديال باك ومشى كلشي. شنو وقع لبا؟ باك دار كسيده وتضرب في رجلو، من تما ولا محصب. حتى دوك الميدايات ودوك الجوائز مابقاش حامل يشوفهم، حيدتهم غبرتهم عليه. ما بين ليله ونهار بحال كنا كنحلموا. كلشي مشى. هادشي علاش ولدي حنا في هاد الدار كلشي كيخصو يخرج يخدم، وكنتعاونوا على الزمان، حيت المعيشه راه ولات غاليه وكازا صعيبه باش تعيش فيها. وانت وليدي كتبان لي غادي تعاوننا ياك. ملي تلاقيت معاك اليوم امي ما عمري ما نفارقك، وبا غادي نعاونو. عرفتي امي تنضرب القلبي مزيان وكنغني في السواق. ملي ندير الحلقه كاع الناس يدبوا علي، بعد ما تصوتي 20 درهم. 20 درهم؟ لا ولدي نوصيك، كازا صعيبه، ولا درتي فيها الحلقه غادي يهزوك الخري ديال طيط من الليل، غادي تولي بحال دوك السعايه. وانت غتخرج مع هاد المشنتفه هادي غتعلمك البيع والشراء، فهمتي؟ وانا نعرفها في راسك، تحاسبي معاه في العشيه وجمعي الفلوس وجيبيهم ليا. ولا شفتوا الحركه ميته ما كاين والو، جبد انت القنبري وهي راه غادا تشطح، لعل وعسى تجيب شي غرامه. يلا صافي، يلا نوضوا تقعدوا، نوضي انتيا، يلا. عقلي خانني يا سي محمد، حتى حاجه ما بقات تفرحني وحتى حاجه ما بقات تضرني. شحال توحشتك يا سي محمد، توحشتكم بجوج يا خويا. توحشت ملي كنا كنكونوا ملمومين ثلاثه، ضربة الخبز وكاس الاتاي كانوا كيجيونا بحال طعام الجنين. سامحني اخويا، راك عارفني مؤمنه وصباره، ولكن دقتكم بجوج اخويا جاتني قاصحه. كرهتك عاد الله سي محمد، كنقسم لك بالله حتى نلقى ولدنا وغنبقى انا وياه وما غتفرقنا غير الموت. تيلاقيني بك سيدي ربي وتقولي لي عايشه وفيتي بلا مانع. ما تخافش اخويا، غنبقى نجي نزورك كل قول ما بديت. نقرا لك شويه القران ونصدق داكشي اللي قسم الله. يا ربي حمدتك وشكرتك على كل شيء يا ربي كبير. يرحمك السي محمد. علم بيا غير الله. صبري يا عايشه، صبري يا حبيبتي. قراو عليه الفاتحه.
وبركه من السعايه. تسير قرا اللي ينفعك، سير قرا اللي ينفعك. كلينكس 3 دراهم. لا شكرا. مازال الحال ياك؟ باقي يلا باش نشربوا شي قهوه عاده باش نمشيو للخدمه. شي كلينيك. شحال زوين ما بيناش راكي كلينكس. بوكوس مع رات باينه فيك طلع بالهم. اشنو نتسناك حتى تكبر تزوج بيها؟ شحال كيدير بعدا هاد كلينكس؟ 3 دراهم. 3 دراهم. هاك وخلي معاك الصرف وما تنساش احنا دابا مخطوبين صافي. ها تدبرتي على ديال المستقبل. يلا نخدموا. فرحان مع راسك البعلوك، باينه بالباس عليك. اجي شحال عطاتك؟ 5 دراهم. شفتي شنو قلت لك؟ ومشيت انا عندك ونجرات عليا. اجي علاش ما نديروش واحد القضيه؟ انت تشد العيالات وانا نقابل الرجاله. كنزه انا بصراحه ما حملش راسي، هادشي فيه غير تبهدل. انا فنان ماشي سعايه. سيري السعايه على الحلقه ماشي سعايه. الحلقه راه فن. شد بيدك قداش ما فيهاش بلاصه فين يجمعوا الحلايقيه. تبقى صحيطه يشعل الضو. اسكت راك باقي بعلوك ما تنساش. كنزه كنزه تسني. حدا وابنت ابراهيم. اش بغيتي مالك؟ ياك تبريت منك، شي فرقي عليك مرات خويا، بلا حياه بلا حشمه جايه للدار وجايباها معاك لهنا. شنو زعما غلبتيني؟ عيطي للمراه. مرات خوك اللي شفرتي لها فلوسها ولا اللي حمقتوها وجريتو لها على ولدها ما عرفنا فين كاين دابا. شوف التالي سير بحالك. عايشه غتبقى معايا وانا اللي غادي نقابلها. شغلك انت؟ شغلك اشحال بشطاتك. عيطي للمراه. عايشه والله ما نمشي لهنا حتى تجيبي لي مرات خويا. عايشه وعايشه سير بحالك. وماشي شغلك انا، لا ماشي شغلك. دخلي سوق راسك. داري هادي سير بحالك. وما تبقايش تجي عند مرات خويا. زيد. هذيك عيش غير يهديك الله عيش. شد عليا شرف. زيد. عيشه سير بنت ابراهيم بغيت لك الضر. سميتك كنزه؟ علاش؟ ديالك هادي؟ هذاك تهمي السمسار راه واحد الغدار ما فيه ثقه. دابا ولا كيتنز علينا. انا من الاول ديك القصه اللي كيعاود لنا ديال نسيبته ولقات شي ولد ما ولد، انا راه ما دخلتش ليا راسي. شو سيدي شنو لقيت عند المهدي؟ هادو اخرى كان كيديروا ملي كان صغير، شو التو كيدير؟ وهادي راه طرزه باليد. ها انت وجاب انت في نظرك هذاك التهامي المزلوط غادي يقدر يشري الولد بحال هاد الخروق؟ اسمع نقول لك واحد القضيه، هذاك المهدي ولا ما عرفتش سميتو حتى هو كيبان لي من عائله وعائله كبيره بزاف، ما خصناش نضيعوه. سمعتي؟ راه دجاجو بكمونه. قلت الحرام شويه ما يطلب لي فلوس، حيت غيجيب لي دري يتيم كيخدم مزيان. تاني المزلوط بغى يقولب حميده العقرب ديال المدينه القديمه. هذا كتير تحرم سد التليفون غادي نوريك شكون هو حميد العقرب. قول لي فين هو ذاك المهدي؟ صيفطو مع كنزه يتعلم يبيع ويشري، يقصح شويه ما بغى يبقى جالس انا هنا في الدار. دغيا بيه خليه بيدك كان غير تيولف. اشوف عندك يمشي يسلك لنا ولا يهرب. ما تخافش. اشوف وتهلاي فيه راه معاه الربحه تيرسي خمسة فهو نحطوها بقات عندي 10. دخلنا عليك عبوجه الله باغي تطرطق ليا مرارتي. علاش مشيتي جدي عليا ثاني؟ هذا ويا معاك. واش باش تعاونيني نلقى شي عوده طوكار جالسه تنقولي عليا؟ ما قداتش هاد الكداره اللي جدي لي انا نبقى تابعها نهار وما طلع خويا طاحوا لي كتافي ما حلتيك ما حلتي لولادك ولا توحشتيها. مينا يهديك الله. ها مينا شوفي حضري دماغك في راسك. انا راه عايشه جايبها لهنا باش تكون تحت يدي، لما شحت ترجع ولدها يلقاها كاينه هنا. شوف واحد الحاجه وانا تنتبرى منك، راه ما توصلش لجهه الباب وحده ما تدورش بيا جيت هنا. صافي راه تعرفك انت
تفهمي تعرفك انت. قبي عليا انا بالغوات باش نسد فمي. هاك اخويتي هاك رد عليه. صوبي بالرد ديالها مهدي تتحركي صوبي بالرد ديالها ما تعودش. كاع كاملين. اش خاصك تولي؟ شوف عاد بغيت نصيفط ايميل صويره. صويره ولا نيويورك بحال انا حساب 6 دراهم ساعه. مالك؟ ندير 5 دراهم. إلا عندك؟ والله حتى هي عندي. نقعد 5 درهم. انت غير المره الجايه اللي جيتي عندي. الله يحفظك الله يسنجيك. خذ داك البوست. هذاك بعلوك ما شفتيش داك الدري داك خويا اللي كان كيبيع معايا هاد النهار؟ داك الدري الصغير اللي ما كانش كيعرف كازا ما شفتيش؟ سبحان الله ملكة الجمال ديال الفيروشات توالعات وجات دواش معايا ولا وريت لك خوك اشنو تعطيني نركز عليك وليك القلب. سير وليدي قبل ما طلع لي القضاء السطح ونتلاح لك على داك الوجه الزين نطيحو لك. ايوا سير وليدي سير. نبيعلوك. يلا ولدي ساعتك سالات. عافاك غير شويه. زيد 5 دقائق وبركه. يلا. يلا. ما تنساش كنسالك درهم. الله حتى نجيبها لك. عندك. يلا سلامة. سلام. فين هذاك البعلوك؟ فين بقيتي؟ نص النهار وانا كنقلب عليك. بحال مصدي كنسول عليك الناس. فين بقيتي؟ راني توداش وبقيت كنسوح حتى رجعت. من الفوق طاحوا لي فلوس السلعه. كذاب. باغي دوز عليا الدكاكه. واحد بحال بيدوز عليا الدكاكه. طاحوا الفلوس ولا مشيتي قسيتي بهم. قول الحق البعلوك. غير زيد غير زيد وجد اليوم لحمك تاكل واحد القتله. مزيان تبارك الله طاحوا الفلوس. وكنت تري ولينا عز تعشى. يلا بركه عليا من الفشوش عيتي ما تفشيش في هذا الولد هذا. اشكال راه اللي دار لافوط هنا في هاد الدار كينعس بلا عشاء وانا وليدي قلبي ما طوعنيش. قلت نجيب لك بعدا هاد الساندويش تعتق بيه راسك. شوف ما تقلقش من باك راه باغي لك على الخير. واخا تشوفو كيغوت راه حنين وقلبو بيض وباغي يطلع راجل. شوف خوتك تبارك الله كيبيعوا يشريو اللي صوروه كيجيبوها حتى ليدي وانت اللي صورتي وليدي كتخسرها. راه ماشي معقول. الا بقيتي هكا راه صافي غدير فايت النهار الاول. زعما هو راه معول عليك كيقول لك ولدي زعر وشهاب وزوين بحالي. حتى هو راه كان بحالك سبحان الله. دابا نوريك شي تصاور بحالك بحالهم اللي كان صغير. باغي يطلع راجل حتى هو راه كان نافس. صافي حبيبي صافي الزين ديالي. واخ عرفتي امي دابا غنضرب القلبه مزيان وغيجيو الناس وغنجيب معايا كمشه ديال الفلوس كمشه ديال الفلوس كمشه ديال الفلوس كمشه ديال الفلوس. ايوا شتي راه هادشي علاش كيدوي معاك. راه باغي تطلع بحال هكا راجل وتعرف تجيب الفلوس. صافي ها انت دابا انت تعشى وانا غادا نمشي وإلا تكالما جيب وصل ليه يديه. صافي صافي امي صافي امي. يسمعنا يلا وتعشى باش تنعس بكري. هو هذاك غير الكلب. وجد ليه الهراوه. الو التامي. هو انا. قول لي واش ما عندكش الريزو ولا شنو؟ والنهار كامل وانا كنعيط لك. شنو؟ ما تسمعنيش مزيان. اجي بلاتي ما تقطعش. قول لي بغيت نهضر معاك على داك الدري. نوض بيتك وكمل الهضره. ما تقطعش. داك الدري اللي صيفطتي ليا. المهدي.
بغيت نعرف منين جاك وشكون هو. حيدي منك هاد القاعده ديال التصنات، ولا غادا نتخبل لك ودنك بشي قتيب وتصما كيف خطره. نوضي تقعدي، يلاه نوضي. الله يخليها في القاعده على كنس. كيفاش داروا هاد الخروق هادو وصلوا لعند المهدي؟ يلا انت في داري ما كاينش الامان، ونولي نخاف انا دابا هنا في الدار. تهضري وهادو يجاوبيني. اش غنقول لك اتهامي واش انا عارفه مخبيه؟ ما نعرف اخويا، راه انا عقلي حفاليه بالتخمام. واه تكون هذيك السحاره عايشه شكون؟ هذيك راه مسطيه. انا اللي مسطيه، نحلف عليها حتى هي. ويلي الخروق كانوا عندي في الفاليزه تحت الفراش. شكون اخويا غادي يدخل؟ راه داكشي اللي غيحمقني. انت وقتاش كاع غيدخلوا؟ يلاه قولي لي. اجي عقلتي نهار اللي جيت من الحمام، نهار اللي شرينا الدجاجه. اييه البرا وجه داك النهار. ايوا من بعد ياك خليناهم بجوج، هو ولا هي. انا راه اللي مشخوشني دابا هما الخروق بين داك الحرامي ديال حميده العقرب وهذاك راه مطاور فيهم العلامه. لا مشى حتى وصل لعائله الادريسي، مشينا فيها كاملين غيحرم علينا هذا الرزق هذا. واخا خويا دويتاني ولا نسكت؟ شكون دا نهار الاول هاد العقرب؟ انت اللي قلبتي على هادشي كامل. سير انا عندي معاك ردخ عليا وتفقع. ولك العلامه في الخروق، الله يبين فيه العلامه، بغيتو ما يوصل ذاك النهار. في الليل وانت داخل بيت الله ومعاك ملاك منور، خرجتي في الظلام وانت كتلف وتدور، والملاك طار ما عدلو كار، طار ما ليها طار. الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين، الله يرحم الوالدين وما فرق جرتي. سير بحال. سولت نفسه قتل اخيه فقتله فاصبح من الخاسرين. شنو مسطي اللي ولدك؟ علاش لاصقني بحال ضلي؟ علاش؟ شنو خصني ندير معاك؟ واش نفديها لك ولا شنو؟ الشيطان سيتا من قبيله حنا يلاه تعاشرنا في السوق. الشيطان سيتا من الشيطان. سير الله يرحم الوالدين، سير تصلي. بلاطون انا راه خويا، مالكم؟ ياه سير بحالك، سير بحالك. سير قبيل، سير تا غدا يوم القيامه وغادي تخلص البالي وجديد. سولت له نفسه قتل اخيه فقتله